السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعي قناتي، كيف حالكم؟ اليوم أريد أقدم لكم شرح على برنامج غني عن التعريف. أعتقد أكثر المستخدمين لهواتف الأندرويد وهواتف أبل يعرفوه، اللي هو برنامج Free My Apps. أكثر ما تستخدمه، تعرفه بس ما تستخدمه. برنامج ممتاز لأن يخليك تحصل على بطاقات سوق بلاي وبطاقات ايتونز وبطاقات امازون والعديد من البطاقات الاخرى، لكن يحتاج جهد، والجهد ليس بالكثير. يعني تنشر رابط وتحمل برامج. هلا راح اوضح لكم الفكرة وان شاء الله الشرح يكون دقيق. نشغل برنامج Free My Apps. هذا البرنامج ننتظر البرنامج لما يشتغل. طبعا البرنامج مميزات هواي، يعني بطاقات هواي، يعني اكثر من 10 بطاقات فيه، 10 بطاقات، يعني عدد كبير يعتبر، يعني هذا العدد كبير يعتبر من البطاقات، من بطاقات CVS وبطاقات ديزني وبطاقات سوق بلاي وايتونز وبطاقات امازون وبطاقات حتى بطاقات ستيشن. هاي واجهة البرنامج احباء. يعني هناي بالعراق هناي تقدر تحمل برامج ال offer، هنا لا تحمل برامج وعن طريق البرامج تعطيك نقاط. تضغط refresh. بالعراق قليل ما تظهر لك برامج، يعني تظهر برامج هواي مو مثل الدول الباقية. بس راح اشرح لكم شلون تحاولون تغيير ال IP وتظهر لك ان شاء الله برامج. هنا يقول لك refresh، يعني ماكو برامج. ال gift من البطاقات، انتظر. ها هنا gift البطاقات، بطاقات CVS مثل ما تشوفون. هاي بطاقة ايتونز 10 دولار ب3000 نقطة، وخمسطعش دولار ب4500 نقطة، وانا عندي 122 نقطة، يعني ما اقدر اشتري بيهن. بطاقات السوق بلاي 3000 نقطة، 3000 نقطة تشتري بطاقة 10 دولار، و25 بطاقة سوق بلاي دولار لبطاقة سوق بلاي تقدر تشتريها ب7500 نقطة ولا ما ذلك. امازون، ستيم، العاب الكمبيوتر، بلاي ستيشن، فيزا ب10 دولار من خلالها تقدر تأكد الباي بال الخاص بك وتقدر تشتغل بالباي بال. سكايب، حتى بطاقة اكس بوكس لايف وما إلى ذلك. طريقة البرامج، يعني طريقة تكون صعبة تحميل برامج وتحصل نقاط، بس اكو طريقة اسهل، يعني من خلال دعوة الاصدقاء من خلال الرابط الخاص بك. رابط يعطيك اياه البرنامج، يا اما يكون عن طريق تغريدة بتويتر، فمن يضغط عليها اي شخص ويبدأ العمل بالبرنامج، يعني يحمل البرنامج من خلال الرابط الخاص بك او التغريدة الخاص بك، راح تحصل 200 نقطة، او من خلال منشور بالفيسبوك، او من خلال رسالة بالايميل، او تقدر تحصل هذا الرابط من خلال نشره بالمنتديات، او عن طريق رسالة SMS. يعني رسالة SMS، هاي رابط عام تقدر تقول عليه، تضغط عليه هذا الرابط تقدر تشوفه، يعني هذا تسويه كله. شوف هذا الرابط راح اخلي لكم ان شاء الله بال description حتى انا استفاد انت تستفاد، يعني اكثر شيء تقدر تحصل 200 نقطة، انت ايضا تستفاد ان شاء الله وكلكم تستفادون اعزائي. هذا الرابط تخليه، تقدر، حتى يجوك يعني اصدقاء هواي، شو تقول، مدعوين هواي، فمن يزيد، عددهم راح تزداد نقاطك. مثل ما تشوف 3000 نقطة تحصل بطاقة سوق بلاي. واكو طرق تقدر تستفاد من سوق بلاي، ولازم يكون السوق بلاي مالتك الخاص بيك امريكا. ولا حشرح لكم شلون تسوون امريكي من خلال برنامج السايفون، او يكون السوق بلاي مالتكم دائمه. ولازم عندك حساب بجوجل Wallet، محفظة جوجل. نرجع هسه على طريقة برنامج ال VPN، حتى شو تسوي؟ حتى تظهر لك برامج هواي. نرجع نروح على برنامج السايفون. هذا برنامج سايفون، ننتظره، نعطي اثق في التطبيق، ننتظر حتى يحول لنا ال IP امريكي. انت تقدر تحول ال IP الى اي دولة. اذا هذا انا الجوجل الامريكي مات، جوجل مالته امريكي. اذا الجوجل مالتك يعني مو امريكي، شو تسوي؟ قبل لا هاي تسوي هاي الشغل السايفون، تمسح بيانات السوق بلاي. واكثركم يعني شغلة سهلة، مسح بيانات السوق بلاي امر سهل بالمسح، مجرد تروح على من مدير التطبيقات وتضغط مسح بيانات وتجي تشغل السايفون، بس تفتح سوق بلاي تلقيه امريكا او اي دولة انت تختارها. برنامج Free My Apps الشغلة هسه، شغل برنامج Free My Apps. تنتظر ال offer اللي هي التطبيقات اللي انت تحملها. نضغط على refresh نشوف. طبعا هي حتى مو كل مرة تظهر لك برامج، وانما بين فترة وفترة، بس اكثر الاوقات يعني من خلال شوف هسه امريكي بس ما ظهر لي برامج. انت تقدر تستفاد مو الا ال IP الامريكي، الى IP اي دولة، IP اي دولة انت تستفاد منها، مو الا IP امريكي تظهر لك برامج. مثل ما قلت لكم، اعتقد الطريقة وضحت. وطريقة عمل السوق بلاي امريكي مثل ما قلت لكم، واللي عنده السوق بلاي امريكي يعني غني عن يعمل هاي الطريقة، مسح بيانات وما الى ذلك. Free My Apps يعتبر برنامج اشهر برنامج في هذه الاونة، اشهر من برنامج WHHAF اللي هم يعتبر برنامج تقدر تحصل منه هاي الامور. لكن Free My Apps هو البرنامج الشهير الان واللي اكثر تستخدمه، وانصح بتحميله اني، وان شاء الله اخلي لكم رابط البرنامج بال description ورابط برنامج السايفون وتدللون، وان شاء الله يعجبكم الفيديو.